فاكر انك عارف كل حاجة عن تركيا؟ استنى بس، الفيديو ده هيخليك تبص للبلد دي بنظرة مختلفة تماما، من اول بودنج الفراخ لحد جسر بيعدي بين قارتين. 9 حقائق مذهلة عن تركيا وعادات الشعب التركي اللي بهرت كل اللي زاروها. تركيا بقت وجهة مهمة لناس كتير من كل حتة في العالم، لأنها مزيج ما بين أوروبا والطابع العربي الإسلامي. وعلى الرغم من التقدم الكبير اللي وصلت ليه الدولة دي، لكنها لسه محتفظة بعاداتها وتقاليدها القديمة. وده يمكن السبب الحقيقي اللي خلى ليها طابع مختلف ومميز عن أي بلد تانية. فلو لسه ما سنحتش ليك الفرصة إنك تسافر تركيا، ما تقلقش، هناخدك النهاردة في جولة سريعة فيها علشان تتعرف على أغرب وأهم الحاجات اللي بتميز البلد دي، وكمان على عادات وتقاليد شعبها. لما تروح تركيا هتلاقي إن الشاي هو المشروب الوطني عند الأتراك. أول حاجة بتيجي في دماغنا لما نسمع كلمة تركيا هي القهوة التركية، صح؟ بس الغريب إن القهوة مش المشروب الأول هناك، الشاي هو البطل الحقيقي. مفيش بيت في تركيا إلا وفيه إبريق شاي دايما شغال، ومفيش وقت معين ليه، يعني تقدر تشربه من أول الفطار لحد قبل النوم، مش زي إنجلترا كده مثلا اللي عندهم وقت مخصوص لتناول الشاي. من أغرب الحاجات اللي هتقابلك هناك بودنج صدور الدجاج. لو بنتكلم عن الحاجات الغريبة اللي بتميز تركيا، لازم نذكر الحلوى دي. تخيل إنهم بيعملوا بودنج من صدور الفراخ المسلوقة مع اللبن والسكر والفانيليا، وبيشربوا عليه شوية قرفة. الطعم غريب في الأول، بس أول لما تدوقها هتعشقها. وبيقدموها غالبا مع الشاي أو القهوة. الزبادي عنصر أساسي هناك في كل أكلة. المطبخ التركي بيعتمد جدا على الزبادي، اللي بعض الناس بتسميه الرايب. ممكن يتقدم هناك كطبق جانبي، سواء بارد بالخيار أو بالأعشاب، أو حتى بيحطوه جوه الشوربة. وكمان بيتحول هناك لحلوى لما بيضيفوا عليه فاكهة وسكر. وفي كمان مشروب مشهور جدا اسمه العيران، وهو عبارة عن زبادي مخفف بالمية ومضاف ليه رشة ملح. وده مشروب منعش جدا ومحبوب في بلاد كتير. لازم تعرف وانت رايح تركيا ان البلد دي موجودة على قارتين. ايوه، تركيا بتقع بين قارتين اسيا واوروبا، يعني تقدر تعدي ما بين اسيا واوروبا وانت راكب قارب صغير، وده لما تمر من مضيق البوسفور، او حتى تعدي فوق الجسر المعلق المعروف هناك دلوقتي باسم جسر شهداء 15 يوليو. وتخيل انك ممكن تعدي بين القارتين في 3 دقايق بس. من اغرب الحاجات اللي بتطلق على تركيا ان هي بلد القطط. اكتر حاجة بتلفت نظر السياح ان القطط هناك في كل مكان، في الشوارع والمطاعم، على الكراسي، وحتى على الارصفة، ماشيين بكل حرية. الاتراك بيحبوا القطط جدا، وبيعتبروها جزء من حياتهم اليومية. فلو انت بتخاف من القطط، فتركيا ممكن تبقى مش مكانك المفضل. من الحاجات المشهورة في تركيا مرحاض الكرفساء. رغم ان النوع ده من الحمامات اختفى في بلاد كتير، لكن لسه موجود جدا في تركيا، خصوصا في الاماكن القديمة او اللي لسه متمسكة بالعادات. بعض الناس شايفاه انضف واصح، وناس تانية مش متعودة عليه خالص وبيعتبروه صعب في الاستخدام. لما تروح تركيا هتلاقي الحمام التركي مشهور هناك. الحمامات التركية من أقدم وأشهر العادات اللي لسه محتفظين بيها لحد دلوقتي، ودي تجربة لازم تعملها لو رحت هناك. مش بس تنظيف الجسم وتدليك زي الساونا، لا، كمان المكان كله معمول على الطراز العثماني القديم، كأنك رجعت بالعصور التاريخية وعايش جوه الممالك والسلاطين. لو رحت تركيا وواحد عزمك تخش بيته، فممنوع هناك الحذاء يخش جوه البيت. الأتراك بيهتموا جدا بالنظافة، ومن ضمن العادات عندهم إن مفيش دخول بالحذاء داخل البيت. بس المميز بقى إنهم بيجهزوا لكل ضيف شبشب مخصوص جوه البيت، يعني أول ما تدخل بتخلع حذائك وتلاقي شبشبك مستنيك. وعلشان كده أغلب البيوت هناك فيها أكتر من زوج شباشب جوه المدخل. حسن الضيافة عند الشعب التركي شيء معروف جدا. الشعب التركي معروف جدا بحسن ضيافته. لو دخلت بيت تركي حرفيا هتتحط على راسهم من فوق. هيقدم لك شاي او قهوة، واي حاجة يقدر يقدمها ترحيب بيك هيقدمها لك. بس خد بالك، هما مش ودودين قوي مع الغرباء في الشارع، يعني الابتسام لناس ما تعرفهاش مش عادة عندهم. لكن اول ما تتعرف عليهم كويس وتدخل بيتهم هتشوف كرم وضيافة حقيقية. وفي الاخر، لو عندك صاحب بقى ناوي يسافر تركيا، ابعت له الفيديو ده علشان يعرف الحاجات دي قبل ما يسافر. ولو كنت سافرت هناك قبل كده، قول لنا ايه اكتر حاجة غريبة او مدهشة شفتها بنفسك.